في حاجات كتير بتحصل لنا في حياتنا وبنعدي عليها كده مرور الكرام. بس لو ركزت شوية هتكتشف إنها علامات. والله علامات من ربنا بيقولك بيها أنا راضي عنك ومش سايبك لوحدك. تعال نعرف مع بعض هي إيه، يمكن تلاقي نفسك في الكلام ده وتطمن لأنك مش بعيد زي ما كنت فاكر. أول علامة لما تلاقي قلبك بيرجع لربنا. انت ممكن تبعد شوية، تغلط، تتكاسل، تضيع وقت، بس فجأة تلاقي قلبك بيشدك، تحس انك مشتاق للسجدة، نفسك تفتح مصحف، عايز تدعي وتتكلم مع ربنا. ده مش من فراغ، ده رضا من ربنا بيحبك وبيحنن قلبك للطاعة. تاني علامة بتتألم لما بتغلط. يعني ايه؟ يعني لما تعمل ذنب بتحس بالندم، تحس انك ضيعت حاجة كبيرة، تفضل تقول انا ازاي عملت كده، وتروح وتتوضى وتصلي وتستغفر. ده دليل ان قلبك حي وان ربنا منوره. لان اسوأ حاجة انك تغلط وتبقى عادي ولا همك. تالت علامة لما ربنا يبعدك عن الحاجات اللي بتأذيك. ساعات ناس بتبعد عنك، شغل ما يكملش، باب كنت داخل منه يتقفل فجأة، وتقعد تزعل وتقول ليه. بس بعد شوية بتكتشف إن ربنا أنقذك، وإن اللي كنت عايزه ده كان شر ليك، بس أنت مش شايف ده دلوقتي. فلو حصل معاك كده اعرف إن دي رحمة مش عقوبة. رابع علامة لما تلاقي ربنا بيسترك. عارف لما تغلط غلطة كبيرة وسبحان الله مفيش حد يعرف عنها حاجة، وربنا يسترها عليك يديك كمان فرصة تانية. دي من أعظم علامات رضا ربنا عنك. آنس علامة لما ربنا يرزقك راحة في قلب. ممكن تكون حياتك فيها مشاكل كتير، فلوس قليلة، صعوبات، بس جواك هدوء مش مفهوم، وتلاقي نفسك مطمنة. عارف ليه؟ علشان ربنا بيراضيك من جوه، ودي راحة من عنده، لا فلوس ولا دنيا تشتريها. سادس علامة لما تسمع حاجة عن ربنا وتحس إنها ليك. سمعت درس، آية، كلام شيخ، وحسيت إن الكلام ده جاي مخصوص ليك، كأن حد بيكلمك شخصيا. دي مش صدفة، دي رسالة من ربنا. لأن القلوب لما بتبقى طاهرة الكلام بيوصل ليها بسرعة، يبقى ربنا بيكلمك بطريقة غير مباشرة وبيفكرك بيه. سابع علامة إنك لسه بتدعي. في ناس بتقولك بدعي بقالي سنين ومفيش حاجة بتحصل، بس الحقيقة إن الدعاء نفسه علامة حب. يعني لسه ربنا بيفتح لك بابه وعاوز يسمع صوتك، لسه بيرزقك لذة المناجاة، لسه بيشغلك بيه. في النهاية أحب أقولك إنك مش لازم تكون حافظ للقرآن ولا شيخ، مش لازم تكون مثالي عشان تبقى قريب من ربنا. قرب من ربنا إنك تفضل تحاول وتقوم بعد كل غلطة وتستغفر وتتوب وتبكي لما تحس إنك بعدت، وتدعيله من قلبك حتى ولو بكلمة واحدة، وتقوله يا رب، يا رب ارزقني رضاك وما تسيبنيش أبدا. لو الكلام ده لمس قلبك ما تبخلش على غيرك، وشارك الفيديو ده واكتب لي في التعليقات اللهم اجعلني ممن رضيت عنهم في الدنيا والآخرة. وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، لأن دعمك بيشجعني أقدم لك كل يوم رسالة من القلب للقلب.